بارك الله في صوتك. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها
والأرض وضعها للأنام فيها والحب ذو العصف والريحان فبأي فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ
فبأي يخرج منهما المرجان فبأي وله الجوارحشآت في البحر كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال وله الجوارحشآت في البحر كالأعلام فبأي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا ولسوف يعطيك ربك فترضى لا إله إلا الله والله أكبر
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا فصل لربك وانحر إن شانئك الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا